match مشاو تيدني match difficile et une victoire يقولها مليح مليح مليح. Déjà la victoire et deuxièmement la manière la victoire, même si toujours كان تيدني le point faible, l'analyse le point faible انا نخمم في الماتش كيني ذيوث وتيدنوالي. دونك الزول في الاول مرحبا يسوان السلام عليكم ما كنت تبغى ديبريف لا فيكتوار الكلاسيكو لا فيكتوار 2-1 لا جياسكا كونتر المولوديه. الماتش ينرجع مليح مليح يدنا لنا بلي سيتي اون شانس باش تكفو باغ اكزومبل طروازيام لا جياسكا. انا سي بوسيبل نتولي بلي سي فريمون بوسيبل لا فيكتوار كيما تضرات اي خليك ينو تربح راه خليك ينو ماشي خلا لان خلاف غندنا انا بلي لا مولوديه تربح. Voilà, c'est des gens différents uniquement مي تخدم لا جياسكا فو با باسكو بونس ساكيني نعاود نوالا اكو اني خدم لا فورس لا جياسكا لكو ذانيك خمن لا فيبليسينس c'est-à-dire c'est une équipe qui n'est pas complète الا وان داثروس. نوالا ثيد دير ماتش كاين ولا تاكو دير لي ماتش سورتو تلعب في شامبيونا كوميم. لا جياسكا سي اون ايكيب دوميناتريس سو بالو وما راه سو بالو وما تكري لي زوكازيون وما ريكتش ناس تفقد لي زيسباس. évidemment les occasions هذيلين تي لي بوت هذيلين تي لانيماسيون اوفونسيف هادشي اللي هو خاطرك لا كومبوزيسيون ديكيب تاع مزوالو تي ديفون كود هذا غير فلاش اي ديفرونس لا بارتيسيباسيون بولحياس حمرون يديو غالنا ليكيب يكملن دي ليكيب حمرون. حمرون ادنو غالد نهضر فلاش هكا شويه باسكو سي امبورطون مليح مليح. مي نوالا ليكيب لاجاسكي يكشبنا لا بيان ديال الماتش دان بوين دو فيو السكور باسكو دان بوين دو فيو نو بالون دان بوين دو فيو ني لعبنا بالون جو بونس كيف دان الماتش يتكفان. ils ont eu la première occasion et sur la demi action كي دبي المولوديه هكا كي دني كايني دي لافون ماتش دني ميم ديال البوست ني سور انستغرام نيط نسير ما نربح معنا نسير ما نقول ما نربح ونخسر راس سام بيت كلاكي ديال سني لوكازيون ولا شيتو كديس كان كي فوالا دونك لا بريمير اكسيون المولوديه ان بوت بنادجي الى ميني شويه يبوي دان بوت مي ابرا نورا لا جاس كتكمل تلعب المولوديه اكسبتي الجو المولوديه يكسروح اون اكسيون الهدا يقرها مليح مليح سي كو فرات دي شونجمون فرات دو شونجمون دي فور بولحيا يفور بن شعيره بور بليسور ان ولا ديجا لي جوار ملي تشوف ريس لي بليسور وفي ليطا فيزيك امشي كيفان دي ماتش لي جوار لا جيسكا كذاك امشي كيفان دي ماتش لي جوار المولوديه ماشي كيف ولا لي جوار المولوديه جمعنا لعبن باسي 60 مينوت اون كيسين لو دوزيام بوت نسي انا تخمن شويه مي ابري كومان هاد لعبن يلا جيسكا زمرت تاعنا تلعب شويه نولا بلي مازال تكمل اللعبن دونك سور ليطا فيزيك لا جيسكا تجاهد مليح مليح مي مالغري تو le nombre de matchs, l'accumulation de matchs, le terrain synthétique, le gazon synthétique, les blessures, ولا بولحيا يبليسي جونو سي لا ميم بليسور يبليسي قبل لا كوب كاف بن شعيره شدفير لي جيسكيو دونك بن شعيره دانتيك سا فيتر كومبليكي اسكو ديو غالا رابيد نو ديتو غالا ونزرارا من ولا لانكوربوراسيون نهارون ولا لانكوربوراسيون مبوعاليه باسكو كاساكي جوار يسوه من مليح مليح هارون personnellement يفدل مليح مليح لا فيزيونومي دو جو ليكيب لا جياسكا يفدل بار لي ديبلاسمون ينس بار لا نون فليكسيبيليتي ينس يتري مرقيون مكان. اي الحاجه لا بلوز امبورطونت سي كو يصحوا يا ديريكتور دويل ام بولحيا ديريكتور دويل من ولا ميك تروحوا للدويل يربح كل الدويل ينس يريكوبير داك شحال لي بال اي فيتاس يتساوي بالو فيتاس دون كونديسيون فيزيك لا الي لا سي بور سا ما نهضر غير لا في مدان واش شحال يبرد مدان الا قد يلعب ريمون قد يلعب مي il est en forme parce que je pense pas il est en forme je pense pas il est en pleine forme la forme كي لا هارون باسكو هارون لي ديبلاسمون ينس يلا فليكسيبيليتي ينس وي مي يلعب سون بالون يتلي برد لي زيسباس عندها تولي توجور حمرون يتلي واحد سي الكوتيني نتولي بن سايح حتى في ماني سي الكوتيني وحداش هارون il est impliqué sur les deux buts deux passes décisives et les deux buts ايث ماركا لا جياسكا تماركا ثنا كونتر اتاك سكي الحاجه كسوها من سيكو سي اون ايكيب كلاف نو اتاك بلاسي تكري دي زوكازيون اتاك بلاسي وتكري داش حل لي زوكازيون بلوس دو دي تير مون كادري لي زوكازيون تشيداكو يا راتا حمرون يا راتا بوعاليه يا راتا هارون يا راتا بن سايح يا راتا ناكو بن شعيره بن شريفه راتا ناكو
مي لي دو بوتين ماركاتهم سور كونتر اتاك. سكي في يعطيك لا فورس لا جي اس كان زمرة تادابتي زمرة تلعب اون كونتر يتصوت سوفر ديال المولوديه سيغاليزيد ان بوت كي طري بيان جوي البوتين الحمرون. اي الدوزيام بوت مي ديكش دوزيام ميطون هاكا ديكش ما ماركات ديال انتيك حمرون اون اكسيون بيان جوي ديال انتيك بوعاليين ولا بوعاليه حمرون. بيرسونيلمون حمرون مي وين هضر شحال ويا كيني نقرض باللي حمرون يلعب على كنيك لا قادر يلعب. جو بونس الساكين ولا حمرون ماشي كي قادر يلعب ودي هي قارن غير تشكيلتي كاد حمرون الساكي امبوسيبل تشكيلتي كاد حمرون سور لو روندمون ينس اوفونسيف ماركا دو بيت تو مي لامبليكاسيون ينس داخل اللعب ستادير كو الدوزيام ميطون تسعة 25 مينوت لا جي اس كان تولي بلي ما توحل ذوك الجو لا سوليسيون بن شريفه تيدي خدمني وحداش يتكرا دي زاكسيون بن شريفه اون لا فيو اون دو توش طرا ديك الشمال ديالها ديك رايك ديك لاكسيون. مي دوزيام ميطون 25 مينوت نولا كان حمرون نولا بالو يتعدي كاع في الكوتين الحمرون لا فيتاس لا لاسبي تكنيك ويوحيلا راه يزرا شرا يخدم يلعب 6 ويليس يزرا شرا يخدم اللي ليميناسيون دا نظن تولي كتشم كان مي ساكيني اللي تي امبليكي داخل الجو اللي تي امبليكي لي بريز د باليناس اللي تي امبليكي ميم بون دي لي بوت مي سلعب وتيفير على العقل. اي دونك سي امبورطون مليح حتى يدنادر ميم سي بن شريفه يخمم كرو ماتش مي اذا عطيك انت جو بونس يبروفيتي مليح هذه ديبلاسمون اي ليسباس يتسجل ليكيب ديال المولوديه يتلماست يعني سباس انش العجب سور لي دو كوتي لي لون بالون يتفرن سواء الكوتي نحمرون على الكوتي مزيح تعدين مليح اي البوان فابل ميد نهضر في لاسنت سي نو نومبر دوكازيون يثرطها اتعرضت غنشتي لي زوكازيون دا الناس يزمر غدو المولوديه لاكسيون كي تمشطوح الوغ كو صحيح تنغض الماتش واحد 24 فوا بريمير ميطون صعيب تنغض الماتش وحمرون يعطيو تي بريمير ميطون بالون يتبومبي وليكني الراتانوك دونك صعيب تنغض الماتش وتنغيض راه سي لو بوين فابل نوريها شحال وياكي فوالا نوريها شحال مي دون لو جو نوري لا جاسكي كفى مليح الماتش كني لاقى الحال دون اون ميتريز تيكي تاكا لعبنا بالو طاب شنو ولا انا نزرا باللي لو كان الستاد يوسع اكثر جو بونس ماركين اكثر والدومينين اكثر الماتش مع باوي لي طوب لي فلوبنا الماتش لو طوب مزورو حمرون ريان ادير بيرفورمانس فوالا ديك حمرون كي نتراجعوا حمرون ديسيزيف حمرون كي سيمبليك داخل نلعب حمرون مكتماله دون اني كومبليكين اكثر يفي لي شوز كي نقول قاد توخم قاد يدري بلي قاد يكسيليري يخمم ابل فوالا هو كاين نتراجعوا بونس واش زمر دير في لا بيرفورمانس الحمراء ميم سي ماركا لا سيكون زميرا دني يفوح باسكو يكريد الشغال يخشم دي لعب عندنا نظن ولا بلي تفلسف شويه. الدوزيام طوب علي هارون بور لي دو بوت بور لي دو باس ديسيزيف مي دانتيك بور لامبورطونس سي لامبليكاسيون امشي ديزار سني حدادني يقوميس حدادني فونسي جوار كني فو كروزي ديكس يسعى دي كاباسيتي دي زمرا دي ماركي زمرا دي لي بن سايح وسي باسي على دو فوا دون اون زون دا يلا نورمالمون واحد سيقلا لو كان كسن شويه تشمن دون البان كان دي بالونس كان دي بالون يزمر دي ماركي لي بوت باسكو يديمونطري الدرني توب كيس زعما اساس بن عبدي مي بن شريف هذا غونت باسكو يولاش زعما يدخل لاكسيون يطفى بالو يدخل لاكسيون il est là il est impliqué globalo techniquement c'est parfait même si la performance d'un tic نايت عبد السلام يخمم ماتش il مليح ديفونسيفمون تسالك السويات mais يتعب السلام beaucoup plus parce qu'il a il s'est d'une balle deuxième mi-temps il s'est un but direct من على الجهه donc il a قالت نتو après le petit flop كان le flop ça كاين c'est le niveau physique المولوديه كي فوالا سي مولوديه شفنا كل لي سبونسور شفنا بوينات الا لي 10 قومنا ربحان الماتش كي بوساكي كاين ودنيا زريره نهضرها في المولوديه ونسكن لي ريزولطا المولوديه ديال لافون ماتش شو درنا في المولوديه سي ديكيب كي ني با ستابل ولا ثين كونتر لامسيه كونتر لو اس ما بريمير ميطر بحال 2-0 دوزيام ميطو غرقان دونك نظرها بلو صطفنا ريتم فيزيك مي لا ديتريس فيزيك ليكيب غيني سوا شفنا كل جوار سعيد بن علجيه كي في دو بيتيت بون شوز هكاكي سور ان كوتي مي
personnellement c'est pas une équipe énormément il est niveau et physiquement parce que كيف la GSK quand même c'est point fort la GSK c'est l'état physique c'est l'état physique exceptionnel كاين اللي جوا مفروض عليه هارون ماشي قلا فيزيكمون ساكيني كون ميم زمر تسيرمض ما تكمل شامبيونا ما كمل لي ماتش ميم يكوب دو لا ليغ يزمر يلعبها ليه هارون ويزمر يخدم اون بيل بريستاسيون ان ديبريف سبيسيال كلاسيكو فيكتوار نربح فوالا وثلح وكي دينا ونربح راه نربح ثورا عند ثلاثن ثورا ثنيد النادي نورمالمون كاكي ثوري لقى ثنيد الناف كون دينا قيمت ديال هنا لي طوب لي فلوب وانا مشيت ولا من الماتش ديري كومونتير ما كان دينا قيمت ديال هنا وثرات لايك لا فيديو ياكي ثاني ميرتن وانا ميا كراج كدير لابري ماتش دنو غانا في لي بوت في لي زاكسيون كوميم في الماتش ياكيني قالها مليح بور ما بار يعجبني ميم سي نهار تاخر لي زوكازيون من لعبها بالو تلعب لا جاسكا بالو ثاني ميرتن قيمت ديال هنا